وآله والإله على النبي وآله وكل طرة له وعياله وعرشه ومن على مواليه وعلى صحابتك الكرام سجدين. الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. الله خالقنا الله رازقنا الله هادينا سبحان مولانا تمجيدنا القهار. صلوا على المعتار يا معشر الحلات بالحسن والأنوار واستغفر الغفار تنجو مع الأبرار. يا مولد الهادي ذهبت عنقادي بشرى بسعادي للجار والبادي والوفد والزوار الموفد لا وافت به الأفراد طابت به الأرواح بالسعد والإفلاح من رحمة الستار. يا حبيب الله هذا رسول الله هذا عظيم الجامع قسه مولاه برفعة المقدار. يا هادي الأقياس يا مالي الأكياس قد جئت بالإفلاس لا شفيع النار من فوق حر النار. نكت بي الأسباب فجئت على الباب وقبل الأعتاب بغير اللهباب وسادة الأغيار. ضاعت لنا الآفاق من طيب الأخلاق بالنور والإشراق قد خسق الخلاق يا علي المقدار. طيبة لو كتابت مع السادة வியாபாரம் ஸ்டார்ட் ஆயிடுச்சா? ஸ்டார்ட் பண்ணியாச்சு வியாபாரத்தை தான் வருவாங்க நிறைய பேர். بيتا أنت ساكنه ليس معتادا إلى سردي وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج. ومريلا أنت عابده قد الله بالفرج فاز من قد كنت به يتوب وسمى في أربع الدرج. ونادى فيها بمهجته سامح في الرغي والمهدي يا كريما زد راحته فكفيت البر والنجد. أنت منجينا من الحرف من لهب النار والعدد ذنبنا ما إلى يمنعنا من دروح الضمع والعجد. ربك في قلبنا مهما من رأي الذنب والحرج ربك والله لم يقب لكمال الحسن والبغد. إننا نرجو بشافعنا لصلاح الدين والنهج وهو نجانا من البلوى في بحف القلم الحرج. رب وذكر زيارته قبل அடிக்காதா? கொஞ்சம் நேரத்தில் தான் வருவாங்க. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد. كل سرور بدا بشهر المولد شهر بدا فيه جمال محمد. ليلة منه على البراء نار المؤيد فخار اللوحد. ولعته آمينة
ولم يشعر بها فهدى ليرفع عن عيون الحسد أتت ملائكة السماء تزوره وتنال من رؤياه شرف مكتوبه جناباته باللؤلؤ وزبرجدي وسيدله ومثله بخاتمي تمت برعية نبوة أحمدي مما يزمزم كان وسل صدوره وليزمزم شرف الكذب بمجددي نادى தெரியும் எனக்கு அது இல்ல ஜோதிராம எப்பயும் வரும் எடுத்தாச்சு போயிடுச்சு. ரெண்டும் ஒண்ணா